كم chat l'équipe، راح نشوفوا واش صاري بين الفوبيا ولطفي دوبل كانو. نحاولوا نوضحوا الامور بكل بساطة باش الناس الكل تفهم وما يفهموش باللي الخلاف بين فوبيا ودوبل كانو ماشي كيما راكم فاهمينه نتوما. نحلوا بالتدقيق. ما تنساش تخلي like وتخلي subscribe parce que القناة راهي جديده، obligé نستنى الدعم تاعكم. Let's go baby. قالوا لك انت قلت على احدهم. شكون هذا؟ دبل. وش قلت انا على دوبل كانو؟ قلت باللي ماشي rappeur ولا الراب تاعو عيان ولا كذا. ما قلتش ماشي rappeur. كذب، كذب من قال اسحاق، قال هذا ماشي rappeur. كذب، هذه كذب، هنايا الكذب. هذا هو شعبنا. حبس. انا شعبنا نقول لهم انا ما نامنش بالسحر، نقول لهم نامن بالمنام، انت متناقض يا جدك، المنام والسحر كيف كيف. انا نامن بالمنام، كي النوم منام، تفسير، نحب نشوف التفسير عادي، ونامن باللي المنام هي رساله. السحور باللي ناس تسحر وتحكم بالجن ما نامنش. قلت لطفي دوبل كانو carré قديم بكري، قلتها ماشي دوك، fallait يحبس باش يخرج من الباب الواسع كيما زيدان. ايقونه، ايقونه، هو ايقونة في الراب. Bien sûr ايقونة، السيد عنده 22 album officiel، يكون ايقونة. ما كانش rappeur في الجزائر عنده 22 البوم. نتحدى rappeur خدم وش خدم لطفي. لطفي كان يدير موسيقى من القلب، حبا في الموسيقى، حبا في الراب، الراب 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 de vrai على اوصولو كما يقولوا. هذه الاخرى خيالي. لا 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 لا، اصبر اصبر دقيقه. هذه لو كان غنيتها انا، لو كان غنيتها انا، لو كان غنيتها انا، اقسم بالله غير المقصله غير تاكلني المشنقه. اسمع اسمع. لا. خليني أسمع. خاوتي. يا اسحاق، يا اسحاق، انت ال défaut ديالك، ال défaut تاعك انت à chaque fois كي تهضر، قلتها لك دي خطره، تخلي كلامك حمال معاني، يحمل معاني، فيه معاني مزدوجه. صراحة شوف، نروحوا étape par étape باش هاد الحكاية تتفك. لطفي في ال prime تاعو، كي كان prime، كي كان هو حاكم الساحة في الراب، ايقونة ولا ماشي ايقونه؟ Bien sûr ايقونه، انا واحد من الناس نجاوب في بلاصتو، ايقونة وبالبزاف. سيد كان يدير les cassettes، السيد كان يدير les CD، les albums، les concerts، ما يحبسش. كان في تونس، كان يدير partout. في الجزائر. كان هو ال number 1 بغ يعطيك الصحة، يبقى هو star number 1 في هذاك الجيل. غياب بزاف. ايقونة. ما كانش غياب، علاش غياب؟ كان عزو هوت كيلا، كان اسماعيل الزعفرانية، كانوا روابا بزاف قاصحين، كان الام بي اس، كاين لانتيك، كاين فادا فيكس، كاين بزاف روابا ما بانوش معاه parce que دار ثورة في الراب. كيفاش هذه ما كان؟ كان عنده منافسين، علاش ما عندوش منافسين؟ يا كنتوا تقولوا باللي الراب راه في Alger ولا je sais pas، علاش ما نافسوهش؟ كان puissant زيد، كان خدام، كان كيما ديدين هذا الوقت، كان créatif، يخدم ما يفشلش. سيد باش دار 22 البوم ماشي في الباطل، فهمني. غياب المنافسه، بغياب المنافسه. ما يهمش، ما يهمش، ايقونه. يهمش، ايوا. بالك هذاك الوقت الناس ما كان ما هو كان سباق في الراب، بالك الناس ما كانوش سباقين. ايه، منافسه. الا كنت انا سباق وكلاسيت انا number 1، ما تجيش تقول لي انت ما كانش، واش دخلني نخلق؟ ماشي ذنبي انا نخلق منافسين ولا كيفاش، عندك الصح. منافسين؟ انا واحد، رقم واحد، رقم واحد. دقيقه، كيما بيلي وكيما الاخر، ما عليناش. اسمعني، هذاك الوقت est-ce que ايقونة ولا ماشي ايقونه؟ هذاك الوقت ايقونه. الايقونه فوق النقد ولا تحت النقد؟ فوق النقد، c'est-à-dire لا تنتقد. اوه. لا لا، الايقونه est-ce que فوق النقد ولا تحت النقد؟ ينتقد عادي. الايقونه تنتقد. Artistiquement ينتقد. لا، انا هنا راني مع فوبيا. الانتقاد c'est obligé، انتقاد لازم نتعلموه باللي ثقافه، الانتقاد راهي ثقافه. انتقاد هو يرد l'artiste يشوف الاخطاء تاعو، بصح انتقاد يكون positif، بناء، ماشي هذاك اللي يكرازي ولا اللي يشخصن ذاك البنادم. Artistique كما قالها في الراب، في اطار الموسيقى وفقط. انت انتقدته artistiquement. اه. انا والله ما حكمت الحكاية كاع، شفت quelques records ماشي بزاف للامانه. انتقدت artistiquement. Artistiquement، ماشي دوكا، ماشي دوك. سالفا. الناس راهم يقولوا لي كيما زيدان تكفي، OK. تخيلوا معايا خاوتي، نحو زيدان اللاعب، نهضروا على زيدان المدرب. زيدان المدرب دا 3 Champions League، دا 3 les Champions League وخرج. كيفاش خرج؟ باب الواسع خرج، هو حاب يخرج. تخيلوا لو كان كمل، تخيلوا لو كان كمل وريال مدريد لعبت وما دا لا championnat لا كدا منا مده 4 سنوات ولا عامين برك. الخروج تاع الاول كيما الخروج تاع الثاني. لا لا. السلام عليكم خاوتنا، خاوتنا انا. بصح هضر معايا، هضر معايا، انا les commentaires، هضر معايا. اسمعني. اسمعني، c'est-à-dire انت هذاك الكلام اللي قلته تاع لطفي لازم يحبس كان نصيحه. كان نصيحه، ايه كان نصيحه، حنا كانوا ما تقدرش انت décider في بلاصة الانسان والبنادم هاك تقول له حبس. كيفاش يحبس؟ السيد يعشق في الفن وعلى باله واش راهو يدير، تقول له حبس؟ السيد غنى لك فوق الدريل، صافي دير مازال مواكب العصر. بزاف ناس تعرفوا، علاش انتم ما تستعرفوش؟ سبحان الله، بزاف اللي يديروا réaction في المغرب، في مصر، في تونس وكاع قالوا باللي لطفي number one. يقولوا لطفي وكانوا المغاربة يقولوا لطفي. هو كي شغل يا خو، دوك نفهمك انا، بعد خرج البلطي، البلطي اللي خرج مور دوبل كانو، فاهم؟ خرج مور البلطي، ارقام خيالية ومواضيع ويستعمل l'autotune ويغني ويجيب و refrain ويدير عفايس جدد ويدير ليه تاع الصيف وكذا، فاهم؟ كي شغل ما حبيتش نشوف باللي، حبيت نشوف باللي لطفي راه محبس، ماشي انت اللي راك قوي. ها OK، تسمى انت تسمى خلاص. ومسلم اللي نفس ال génération، تقدر تقول نفس ال génération تاع لطفي. يا اخو ماشي نتوما راكم قويين، لطفي راه محبس. لطفي بقى يغني بهذاك style القديم. علاش ما هضرتش الكلام هذا بهذا المعنى؟ يا خو. ما يا كانش خو. كاين ذاك هو اللي يقدر يهدر الانسان هكذا، OK نفهمك. يا خو انا كنت في interview، كنت مع زوج بنات، كانت حابه تخرجني face à face مع بزاف les artistes، فاهم؟ وانا ما كنتش قادر نتنوفق، ما كنتش قادر نتنوفق، كنت حاب نهضر وش انا نشوف، راك فاهم؟ قلت باللي حبيبنا هذا لازم يحبس. ما قلتش ماشي rappeur وضعيف وكذا، قلت لا الى يتماشى مع ال génération. روح شوف l'interview، قلت لا يتماشى، قلت لا يتماشى مع ال génération هذه. لحد الان نقد عادي. لحد الان انت كانت نصيحة من انسان هذاك الوقت. ركز معايا برك اسحاق. لحد الان رانا في 2000 2000 2000 2015 2016 2017 هذا الكلام. 16 هكذا ولا ما على بالي. رانا في 2016. الكلام هذا اللي قالوا فوبيا على دوبل كانو هو نصيحة من انسان محب لهذاك الوقت دوبل كانو. ماشي محب، محب. ماشي style تاعو، محال بنادم اللي يهضر هاد الهضره، impossible اللي يحب لطفي دوبل كانو. ال rap algérien. ما كنتش تسمع له انت؟ ما يحبش يستعرف، كان يسمع له، كيفاش ما يسمعلوش؟ ناض به، ما كانش، كان لطفي number one في الجزائر، غير هو اللي نسمعوه. تقي ولا في نفوسكم. ما كنتش تسمع له؟ سمعت له كي كنت صغير. باينه. كنت تسمع له، تسمع له، كاع كنا نسمعوا. يا كان يسمع له، ما كاش كيفاش، لازم تسمع لطفي، لازم. له. ايه كنت نسمع له كي كنت صغير. fan، كنت fan يعني direct؟ non، لا. كان غير هو في الساحه. لا لا، ما كنتش نسمع. ما حبش يستعرف، طيحوا في ال piège زاكو هنا، طيحوا في ال piège. كان غير هو، بنادم تسمعو بزاف تولي fan تاعو. من الاخر ما تحكي لي والو. كانت سيدي baladeur، سيدي baladeur ما كانش عندك؟ لا لا، même لو كان، même كنت نسمع، ما كانش عندي امكانيات باش نتبع انا البوم ولا غنى ولا. كنت نسمع لطفي تاع غنية كان يحكي واحد الطفلة سويسيدات هكا ولا داروا لها هكا، واحد القصة هكا شغل. بوكا، بوكا واحدة اخرى. لا لا، ماشي بوكا، واحدة اخرى. كان يهضر باللي زعما هي شغل حقروها ولا ما باليش هكا شغل. نسيت هذيك الغنية كيفاش و ماشي نسيتها، راك حافظها وما بغيتش تكشف اللعب تاعك باللي انت كنت fan تاعو. عادي هاد الصوالح، يا رب العالي. فهموا فهموا، artiste كبير عليك في l'âge، كبير عليك في المقامة، كبير عليك في العلم، في الثقافة، في القراية، في كلش. او لازم تستعرف خويا، كان normal هاد الحاجة، عادي، غير حنا عندنا complexe. واحد الاغنية ثاني يهضر كلش ماشي، ثاني كلش ماشي، دور دروك شيرات. حافظها حافظها هذيك، ما كاش اللي مش حافظ. كلش ماشي، دور شيراز، طلع دور دور، كلش ماشي، شراب بيرة عاس عمر عمر، مازلت حافظها. كنت نسمع ابوكا، كنا نسمعوا شاكر، هادو بعد جاو موراك، فاهم؟ ماشي كاع كي نقول لك كنت نسمع ابوكا، ماشي كاع الغناء ابوكا. زعما وهراني. زعما تخيل. انا وهران، كان يغني على وهران، وهراني انا بالعين وظلمون. كنا نسمعوا شاكر. شاكر مقود. صوقي العوده، صوقي غناء MBS كن. ما كانش اللي يسمع MBS بركا متقود، MB حاجة قليله، كاش كاع يضر الغناء تاع MBS. اصلا كاين فرق بين لطفي دوبل كانو MBS، فرق شاسع. فاهم؟ عندي غناء، ماشي زعما fan نسمع كلش واش يخرج ولا نتبع ولا، parce que هذاك الوقت ما تقدرش تتبع، فاهم؟ شغل ما تقدرش تتبع. يا ولازم تتبع، ما كان عندك ولا ما كانش عندك le choix كيما دروك، سبوتيفاي، يوتيوب، تيك توك، ما كانش عندك. كافاك من النفاق خويا، كذب خليه عندك. زعما artiste ما كانش social media، ما كانش. 2026، من 2016 2026 صرا الخلاف الاخر هذا. كل يوم بوراكه، كل يوم بوراكه، ناس من سيتي عتمانه حبي يولي باتمانه، فهمت؟ هذيك عفسه commerciale. ماشي commercial، هذاك générique اصلا، هذاك générique تاع ناس ملاح سيتي، ماشي غنى تاعو. ايه لا لا، نقول لك واش سمعت يا اخو. شنو هو؟ ومن بعد هاتيك خلاص، ومن بعد هاتيك انا كي بديت ندير الراب، بعد كي بديت ندير الراب شغل بديت ب les paroles ساهلين، نحوس غير على la rime. بعد عرفت باللي احتكيت بعباد مرات بالراب يا اخو، شغل دوبل كانوا عندهم حاجة شغل simple، شغل والو، شغل normal، فاهم؟ عباد les Algériens ماشي. شكون هادو les rappeurs؟ هادو les rappeurs اللي راك تهضر عليهم، تسقسيهم يقولوا لك لطفي اسطورة في الراب. معروفين، ماشي معروفين. بداو يفهموني بلي يا ودي لا لا، الراب شغل راك دير فيه rap simple شغل. يا قلت علاش؟ شنو هو التعقيدات هادوما اللي في الراب؟ ها مليك ها. ومن بعد لحقت المرحلة وين لحقت المرحلة كي وليت rappeur، وين وليت تقول هذاك الراب كيفاش كنت انا نسمعه، كيفاش كنت نشوفه راب. لا لا، ما قلتهاش. هذاك هو الدرجه، هذيك هي الدرجة اللي خلاتني نتحلب باللي هذه هي العفسه، باللي simple basique، فاهم؟ تاع هذاك الوقت اللي كنا مخلوعين به basique. اه basique، نقدر نديرها كل يوم، ما نحبش كاع. الذهب اللي فرعون، اكثر مني من الذهب اللي فرعون. نقدر نديرها هذه العفسه. كان انني نقول لهم يا اخو مانيش قادر نزيد نمد زعما في الراب، انني نقول لهم مانيش قادر نزيد نمد في الراب. الناس تقول لا لا، كاين يخرج هذه الغنية هذه راك درتها نص، يا اخو ديرها. لو كان ندير rap basique هذا تاع les rimes، نحوس برك على les rimes وكذا منا، يا اخو ندير كل يوم البوم، كل يوم ندير البوم. OK، ومن بعد نجوا للمرحلة الاخرى هذه. انا يخلعوني كي يقول لك كل يوم ندير البوم. ما درتوش les albums في وقتكم وما درتوش، ما عندكمش une touche، la touche تاعكم في اليوتيوب والسلام عليكم. علاش؟ كفاكم نفاقا. فلان عنده شوية l'énergie، فلان شوية يتحرك شوية او يخدم على les albums او يخدم على les concerts شويه، تحسوا artiste شوية متكامل. خويا ما وصلش داك ال niveau، بصح راهو في الطريق الصحيحه. ديدين تاني راه بدا، هذا وين بدا يخدم في les concerts او بدا يدخل في les albums، هذا وين بدا يدخل l'artistique يكون شويه، فهمني؟ زدت انتقدت الراب تاع لطفي باش déclenchات الحكاية هذه ولا واش زاد صرا؟ اذا ممكن، اذا ماشي ممكن نصوتيوها عادي. واش جات صرا؟ كيفاش بدات هذه الحكاية الاخرانيه؟ كيفاش بدات هذه الحكاية الاخرانيه؟ باليش هكا commentaire الداك في live قال لك علاش لطفي وكذا منا هضرت عليه، parce que انا كنت هضرت قبل على الاغنية تاع ماضي. انا هضر لي هذه، ما تصوتيش للداك، هضر لا لي لا. هذه. حكاية الباك، ايه بدات حكاية الباك، انا بديت شفتها نحرك. تاع الباك. قالوا لي دير لنا اغنية على الباك، قلت لهم انا ماشي لطفي. انت قلتها انا ماشي لطفي استهزاء. ايه، قلت لهم زعما كيفاش يغني، زعما ضحكك، فاهم؟ قلت دوك يزعفوا، قلت هذيك تاع قلت وانا الباك وانا ماشي توباك ودوك ناكل حبه سكر، بديت نتمسخر وانا جيت من عنابه، فاهم يا اخوان؟ تو اسحاق اسحاق، ما نقدروش. تلعبها الناس دور الضحية، انت غلطت فيه. باش تدخل في sujet تاع الباك صعيبة عليك من الاخر. هنا ت prouver المستوى تاعك ناقص، عادي normal، مانيش ننتقدو فيك كشخص يا سي فوبيا، رانا نتناقشوا نديرو réaction و même temps رانا نفهموا المتفرج انه كل واحد في بلاصتو، كل واحد ال domaine تاعو. سبحان الله، normal، كيما قال لك كاين rap street كيما كاين rap science. طيب دقيقه، انت هاد الهضرة كي هضرتها سخرية ولا مزاحا؟ مزاحا، يعني مستحيل تكون سخرية. مزاحا. OK. مزاحا، ومن بعد هذيك زادوا تهاجوا. ماشي مزاحا، لقيت الشعب كاع contre ك. لو كان لقيت الشعب واقف معاك صح، لقيت كاع الشعب يبغي لطفي حب، ما تقدرش تبدل لهم العقيدة تاعهم تاع لطفي. لطفي يبقى لطفي، دير راب نقي شئت ام ابيت اخويا، الله غالب. انا على بالي باللي البرا اللي راك حاب، اللي كنت حاب ديرها، ما نجحتش فيها، لقيت الشعب كاع contre ك، والصغار هادو مساكن اللي ما يعرفوش لطفي جاو معاك parce que حبا فيك وصاي، عادي، هما des fans تاوعك، normal. واحد fan ما يقدرش يجي contre ك parce que هو يعشق فيك، يشوفك، يتفرجك، فهمني، مهووس بيك. هذه هي ال logique، عادي normal. كما كاين اي انسان في الدنيا هذه créateur contenu يعشق، يحبوه ناس، يحبوا يتفرجوا، يتبعوا المحتوى تاعو، عادي، ولا ادمان. هاجوا ياكم من نيتكم، قال لك روح قرا مع عند عمك لطفي وطلق اغنية تاع ماضي قرمز على واحد اللي يهضر على واش صرا. دخلت لحد الان السيد مازال ما هضرش عليك، لحد الان السيد مازال ما هضرش عليك. لا لا، هضر وشر، لا لا، ما يهضرش بالاسم هو. اخو هذا عنده خبث تاع ال social media، عادي يا اخو، ما تقدرش تكوف روحك انت ونكوفوا روحنا كاع بلي ما هضرش عليا. ما جبتش اسمي برك، حد الان ما جبتش اسمي، انا نجبد اسمي. هضرت على الباك، مور الباك هضر عليك على الباك. يا اخو. هضر عليه وجبد عليه وبزاف امورات، ولطفي piqué ه باين، قال له ابو ادم سمكه، عطاه وين ما يحبس. وهذه هي، كيما هذا هضر عليه كيما الاخر عنده droit يهضروا عليه، c'est normal. l'essentiel نكملوا الجزء الثاني l'équipe، ما تنسوش، ما تزابوش، خلي like وخلي subscribe ونتلاقوا في another video. ما تنسوش parce que الفيديو راه فيه ساعه، لازم نديروا التحليل بشوية ان شاء الله. كنتوا عجبتكم هاد l'épisode، ما تنسوش خلي subscribe. goodbye.